يا جماعة كراكم سمحوا لي أريد أرقد شوي من 3 دقائق. شوفوا يا جماعة توك هادي نلعبو باركول الروبلوكس. توك مغاديش تقلو كده بزاف. يلا ننجح. يلا شوفوا لازم اطلعوا حتى الفوق، لازم ختموه، لازم يقولوا لنا نهاية التختيم. شوفوا لازم يطلعوا لنا وقيلا ما يطلعون شيء يكتبوا لنا هذيك حاجة ختمت اللعبة ولا لا. يلا هادي نبدأ بهذه اللعبة. يلا
شوفوا يا أصدقاء يا مشاهدين، شوفوا شنو لك تشوفوا هذا كده. شوفوا قلت لكم ما بغى يدخل معايا يكتب يوسف شرطة شوية كبيرة و7 يطلع Ela tá cheia de tesão. Ela tá cheia de tesão. Eu vou te fuder com amor. Mina linda, safadinha, arregaça esse popô. Vai, vai, esse caô. Ela é cheia de tesão e eu arregaço esse popô. Ela tá cheia de tesão. Eu vou te fuder com amor. Mina linda, safadinha. هاي اللي تجري لا صاي شفتوا هذا صاي Congratulations, but you know they watch that. I ain't even gon' get mad. I'm young, black and rich. She tryna sell me lies. I ain't buying. Still say congratulations, but you know they watch that. I ain't even gon' get mad. I'm young, black and rich. وحين كمل الفيديو اصبروا قليلا. اهلا يا اصدقاء، شوفوا هم هذه الفيديوهات اللي جديدة. هذه كاين وحدة قديمة وجديدة، هذه قديمة وهذه جديدة وهذه جديدة وهذه جديدة وهذه جديدة. هادو الزوج يتشابهوا وهادو كيف هادو هما. شوفوا سمحوا لي، هادو الزوج كيف نسيت نقلع واحدة ما طحتش، ديت لي يوتيوب ما طحتش. هاي اللي اسمها قناتي، ما تكتبوش يوسف، كتبوا هذا اللي تحت اسمي، هذا كتبوا صاي. ايوا تابعوني وخطوا لي اشتراك مثل هذا وفرجيني هنايا ملي كنت. السلام عليكم، كون حاسبيني من هنا شوي بس نلعب. شوف حاجة جديدة دون دي فيديو تاع فرفاير وقيلا واحد غادي يجي يعلمني، غادي يولي ننزل قناة بزاف. سيبوني كاتب ب16 يورو كما حسابي، وداير دايم يسمي يعني اسمي يوسف، بس عادي كاتب اسمي تاع يوسف بس تاع ميسنجر. هيا طيقوا تشوفوني وتروحوا ترسلولي. هيا الموجود، هيا طيقوا. اصبر باي. السلام عليكم. كما قلت سمحوني أخذت على حاسبيني من هنا شوي على سموه تعال يا صاي خلوا علي دورك.
يلا مع السلامة. باي باي. الدف.